في cimetière. شري كاري كان دينا الجهة كاري كان دينا كاري ثمانينات كاري دينا كاري كشمكش يا خذي سكون امسح بعدين سكون على بالك تشري بغا فطام والله ماذا سخلا كسنية فطامك خدمة تعرفيني في الدار تحسوا هو انا عاد نحس les présences. لا والله غير نهضر معاكم normal سبحان الله. راه هذا سلام صحة بشير خويا ça va bien. استنيت بلي انت هو محمد. واش راك؟ لاباس bien؟ بخير لاباس. انتك؟ صحتك لاباس؟ ça va oui ça va très bien والله غير لاباس الحمد لله. خلينا ندير بلي محمد عزوني ما عرفتش شكون exact نسيت. راك تفكرت مالك شفت عرفتني. OK. كل شيء بعد انا ويكون. مرحبا بكم. الله يسلمك. Merci. Voilà c'est بشير فتاح حسيني. الله يبارك معليش. Comédien. Bonsoir. Voilà Ça va? Comédien c'est حسيبه اجباره. هادو اللي هضرت لهم عليهم et فيتو même نادر ثاني ديك il a choisi. Bon معليش تفضلوا معنا ما normal. انا عندي خطه يومين لهنايا bon راك تشوفوا فيها donc تعرفوا le style تاع les films هكذايا. ان شاء الله تكونوا معنا. حنا bon خصنا rôle واحد. لا les deux rôles parce que زدت هضرت مع ايف هضرت مع ايف ونادر ثاني ديك هضرت معاه par téléphone قال لي deux femmes قال لي OK ياه. Donc انا عندي rôle واحد mais كي قال لك donc sûrement كون نحاكش واحد ولا. مرحبا. لا هضرت معاهم الله يسلمك. الله يسعد فضلك. ريح ذاك في الطريق. هي استقبلتنا ب les gâteaux يا. يعطيك الصحة يا خويا. مرحبا بكم. الله يسلمك. Bon فتح حسيني c'est une chef costumière et en même temps c'est une comédienne. Comédienne. لعبت بالك نقدر نقول لك في واحد d'une trentaine de films. C'est intéressant même bon côté cachet et tout production كبيرة في صغيرة. Donc mais le casting باش نقبلوا واحد شغل مانيش حابين نديرو ال casting تاع التصويره ونروح. ماذا بينا دوك انا كيما نقول لك ماذا بيا توري لي واش تعرفي ديري ما شوية هكذا. نلعب لك لعبي كيما راكي شوية هكذا لعبي. انا كي هضرت مع نادر normalement c'est OK j'ai parlé aussi avec ايف normalement c'est OK. مش هكا un scénario تعطي لها un لا حبينا كيما نقول لك Improvisation. Tu vois. كاست البابيون. Il faut lui faire معليش شوف Normal نقول لك حاجة ماذا بيا نشوف اللي ما تحشمش. ما تحشمش. حبيت ندير كيما راكي ديري un papillon. فغفطا غادي ناخذ. لا هنا هنايا باش c'est parce que c'est rapide. OK parce que شوف نقول انا comédien ديال بابيون بدا يضحك هكذا نقول انا بالك نقول له هاي في السيناريو راهي كاين le papillon et tout ما يديرش قاعد يضحك. ماذا بيا دير لي هنايا باش Le singe et le singe. دير le papillon مازال كاين. واحد ساعة كلشي مليح. كيفاش توزن زعما. جاب لي ربي سيناريو فيه. Déjà راني بسميني كيف ندير. معليش انا كيما راكي اسمعي ماشي لازم كيما نقول لك ديري les gestes برك. Même les grimaces des lapins. هكا. Très bien, très bien. Voilà, c'est comédien. C'est comédien. Oui. والله العظيم غير Donc حاجة صعيبة كامل un serpent. Un serpent. Un serpent. Elle a des images. L'image. عندها l'imagination. C'est normal. عندها l'image تاع ال serpent عندها l'imagination très bien هذا. وقعت حاجة صعيبة. بالك t'as donné 8 sur 10. صعيبة صعيبة صعيبة. Grenouille. ضفدعة. ضفدعة. تاكلوها ولا تشربوا كش ما تقلقش روحك. Si. والله. Parce que دوك نستناو نادر ثاني. OK. Parce que انا l'avis تاعي دوك نعطيها له، دوك نقول نجيب لكم شي حاجة تاكلوها، le temps راح نعيط لنادر pour 5 minutes برك ونعاود نولي. ان شاء الله. صح صح باشا، صح باشا. الماء نجيب لكم واش حبت، parce que شنو هي. ما تتقلقش. كي تشوف فيها ما تامنيش. زيد انا هنايا هنا ماني خايف ديابا، سمعت ديابا من قبيلة كذا. Non، ديابا donc c'est tout à fait normal بالك parce que Mais non، هنا شغل غابه. تخاف تخاف، هما عايشين كيما نقول لك عايشين normal. انا ما حبيتش نطلقوها غير على جال l'entourage هذايا، كيما نقول لك موالفين. ماشي موالفين، ماشي موالفين خلاص، زرعوا هنايا، فهمتي؟ هذه دوكا محاسبينها دار. تفضلوا. المهم خلينا لهم، laisse tomber، دوك هي نجيب لكم الاخر دوك نولي. صح باشا، صح. OK، فيما الناس كاين هضره غير نادر، هضره غير نادر مسفاهمه كل سوا كيقيد ثاقي يقيد ثاقي يقيد ثاقي جا كاين دقس انا شكون هي بدي يخدم بابيون في بداية يعني من جد رحم بالله يرنا لك assistant. ايه شي كاش عشو الفاميليا نسيس انا غاشو من تموسني يبغى لك نسحق غير وحده. انا ديرو اذ قالوا لي في زوج نانيد حاسبه اكفطا ولا غاسن. لا انا غير ولا. ولا غاسن يخ عليك ولا غاسن. Voilà، مساء الخير. ندير مساء الخير اختي. شربة فطا ويا فطا يخبلك بك يسمع. Ah ouais, je sens une mauvaise. والله العظيم انا نحس تحسوا une présence كيريت. نقولوا له. قولوا له والله. شو؟ من وشنو؟ من ظلم. خلعتوني على بالكم. واش يفتح لكم انا الباب؟ اروح افتح. يفتكر حاجة وتشختي على بالك. محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله. Caméra cachée. Caméra cachée. Caméra cachée. Ça va فطا حاولي هنا حسيبة حسيبة اسمعي. افطر، ça va. أروح المحاكمة. Serpent, c'est le serpent. هاك شربي، هاك شربي، شربي. صغير. شربي شربي. Vas-y, serpent, gars. صحة رمضانكم، يعطيكم صحة. شو درتوا علي اليوم؟ آمنت باللي كاين les vampires. حسيبه. تزيدي تاع les vampires. C'était bien passé le casting. Rôle حسيبة حسيبة على بالها خلاص صاي فكرت حاجة صافي درتوها عليا. معليش يعطيكم الصحة، y a pas de problème en tous les cas. ذكر رانا نضحكو mais à la fin فقت شفت la caméra خلاص. ضربتي. يعطيك الصحة. في نار الخلايع يا صاحبي والله تقريبي، سيناريو رايح وشحال وعلى الشروق تيفي. يا في دار الخلايع يا صاحبي والله تقريبي، سيناريو رايح وشحال وعلى الشروق تيفي. يا وعلاش ما تخافوا ربي، طلعتوا السكر في دمي، خرجتوني من عقلي. هي درتو فيا سكرة، صبت روحي في المقبرة، يا وصرة فيا مصرة. انا اللي درت النية جيت ليكم برجليا، وراني نحل فيها بسنية. في دار الخلايع يا صاحبي والله تقريبي، سيناريو رايح وشحال وعلى الشورب تيفي. يا في دار الخلايع يا صاحبي والله تقريبي، سيناريو رايح وشحال وعلى الشورب تيفي. يا دار قديمة ومسكونة ورواحنا عايشين فيها، يخرجوا لك من كل جهة. ياك الفنان في طبعه حنين، ولا يطربك في السنين، صاب روحه هو ال victime. يا جبانة فيها عساس، كي شفتو ركبني الوسواس، و les zombies من كل بلاص. في دار الخلايع يا صاحبي والله تقريبي، سيناريو رايع وشحال وعلى الشروق تيفي. في دار الخلايع يا صاحبي والله تقريبي، سيناريو رايع وشحال وعلى الشروق تيفي. انا طيحوني في الفخة حتى حكمت لي الدوخة، واكل خوفي جري شيوخة. يا خوتي واش يسالوني، داروني caméra cachée، بغاو يحبسوني قلبي. المخرج طايح يشكوك وراه مركب بنا الشوك، روح انت وفريها دوك. في دار الخلايع يا صاحبي والله تقريبي، سيناريو رايح وشحال وعلى الشروق تيفي. في دار الخلايع يا صاحبي والله تقريبي، سيناريو رايح وشحال وعلى الشروق.